السلام عليكم حبابي، نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحة والعافية ان شاء الله. اليوم غنشارك معكم العسل. جيت غير على غفلة هكايا نشوفهم، لقيتهم غادي يصايبوا العسل وقلت علاش لا ما نشاركش معكم الطريقة ديالها. كيصدق العسل واعر فن. المهم هي غادي دير كمية كبيرة وغتعطيكم في نفس الوقت الكمية الصغيرة اللي بغا يدير مثلا قالب ديال السكر ولا شي حاجة بحال هكا، يعني الكمية الصغيرة حتى هي غتعطيها لكم، وهي دابا غدير كمية كبيرة. هنايا عندها شحال من قالب؟ سبعة ديال القالب ديال السكر. هادي راه كمية كبيرة. شحال تعطي تقريبا هادي ديال العسل؟ تقدر تعطي حتى شي 8 ولا 9 لتر. 8 ولا 9 لتر. المهم هي تعطيكم حتى المقادير ديال شحال قالب. عطيهم المقادير القالب، شحال يديروا فيه الماء، شحال يديروا فيه ديال الحامض وشحال. المهم هي غتبدا تحولنا لهنايا حيت الكوزينة شوية فيها الظلام، هنايا كاين الضو. يلا بداي على بركة الله. ان شاء الله عندنا 7 ديال القوالب ديال السكر، غندير كل قالب غنديرو فيه يطرو ديال الماء، وكل قالب يطرو ديال الماء وحامضه كبيرة تكون كبيرة وشوية د القرفه. انا غادي ندير كمية كبيرة، غندير 7 د القوالب ديال السكر وغندير 6 ديال الحامضات وغندير القرفه. ها القياس ديال القرفه. انا ما كنديرش حبوباتي حيت حبوباتي خايب تيخسر العسل. على بركة الله ان شاء الله. دابا هنا غادي نديرو دابا 7 د القوالب، ديري 7 يطرو. 7 يطرو. هاي سير. هات كل يطرو غنكبو على قالب هكا باش يذوب. نكملو 7 يطرو ديال الماء، وبالعبار ما يزيدو حتى غرام. غنكبوه هنا. جيبي الماء. دابا قلتي طرو في العسل في القالب. غادي يطرو الماء في القالب. شحال من حامضه في القالب؟ حامضه وحده. حنا عندنا تما 7 د الحامضات. شحال من عرش ديال القرفه؟ شوية، واحد شوية. عمرها واحد شوية بحال هكا في القالب، غير تقريبا قد هكا براك. غير حنا دابا عندنا كمية كبيرة غنحتاجو هادشي كامل د القرفه. هاد الحامض راه bio. قالب شوف كي كيولي تيري حيت كيمص الماء. ضحكينا اش راه يدي كتتزعزع. دابا ما غاديش نرميو الحامض هكا direct، نديرو واحد الصفايه ونعصروه هكايا وعاد نرميو باش طاحت شي حامضه تبقى لنا في الصفايه. شي عظمه، شي عظم. كنت نقول لك تعصري في العصاره ساعة لا. فيه الماء تبارك الله ديال البريدية ديال خالتي محمد، ديال خديجة. تحية لخالتي خديجة. الحمد ديالك تتصايب بيه العسل. تتصايب بيه العسل. فيه تبارك الله. وما كتبش، كنا نرقدوه ما كتبش. عطي الامة تبرك، عطية عطية غيضرك حامض. ماشي الحامض. عطية عطية عطيها. حسي بالعظم طاحو. تطيحي غير العظام. صافي رميتهم. صافي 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 رمي. كاين عظم. دابا يطيبو غنصفيه. هاكاك. يعني ماشي مشكل مشى لهم شي عظم. ماشي مشكل. علاش انت كتصفي؟ هو ماشي بزاف هاد الكمية عاود كلها تكون فيه. صافي بارك بارك. نبقى صغرتي صغرتي ما بقاتش. صافي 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 ما عشتيش. اليوم ديالي طاحوا. غير برك عليا غير برك. صافي غير هاكا. شوية ماشي حمضه قاصحة بحال صافي ساليتو. مزال. ارمي فرق غير هنا وهنا تدرتي فيها وحده. صافي تتفرقي. يلا يلا صافي بركة. باقي ما صافي هكا نخليه حتى حتى الصباح ان شاء الله. دابا هو دابا داب الصباح ان شاء الله. حنا شعلنا له ونخليوه دابا نجهدوا له البوطه حتى يغلى التغليه الاولى، عاد غادي نقصوا له باش يطيب على خاطر. الا جهدنا له منه بالاولى غادي يطيب ماشي هو هذاك. المهم حنا دابا جهدنا له العافية حتى يبدا يغلي ونوريكم العافية. دابا بعد ما غلى دابا غنحركو نتاكدوا بانه راه ما بقاش فيه السكر كاع في القاعة. ما بقاش فيه السكر. دابا ان شاء الله غادي نقصوا له البوطه بزاف وغادي نخليوه مرة نحركو مرة نحركو ونخليوه حتى يوصل للنص ديال سميتو ونوريكم عاوتاني النص ديال الطيبة ديالو ونوريكم كيفاش. كدنا ما بقاش فيه السكر في القاع غير الماء. دابا نقصوا له البوطه ونخليوه يطيب. البنات هنايا راه دابا ساعة هو كيغلي على عافية مهيله ياك. مازال ضبط الكاميرا. دابا راه ساعة هو كيغلي. صافي هكا مرة ديروا واحد الساعة وعاودوا حركوه، ديروا واحد الساعة وعاودوا حركوه. مازال اكثر من ساعة اخرى باش يطيب هكا. المهم البوطه قليله باش يطيب على خاطره وصافي. مازال انت تغير اللون ديالو واخا بلا اتاي بلا حتى شي حاجة. كاين اللي كيدير له اتاي ما تيعجبنيش اتاي. ها هو تغير اللون ديالو مازال يتغير اللون ديالو. ما تيعجبنيش انا مع اتاي تيجي خايب. ها بالقريفه والحامض بارك. كاين اللي كيدير له الشباه وكل واحد واش كيدير له. من الاحسن غير هكا بالحامض القرفه كيجي احسن. مازال يتغير اللون. خليه نصور شوية. باقي له واحد الساعة. ضروري تغطيه؟ لا صافي. كيطلع. دابا اللون راه تغير، ها انت شوف قبيلة كان صفر، دابا راه بدا يرجع بني، ها ومازال هذا وراه مازال تيولي اللون ديال الحامض بحال القرفه بحال هكا، عاد بان راه واجد. دابا 3 سوايع. دابا راه لا شي ساعتين وشي حاجة دازت. ايوا غادا 3 سوايع. مازال حيت كمية كبيرة، البوطه قليله، بغينا نطيبو على خاطر. ها انت بدا اللون، ها شتي اللون كيبدا يتغير ومازال ها تيوليو بحال هكا، تيولي اللون ديالهم بحال القرفه بحال هكا. ها دابا راه مازال، شوف اللون كيولى، ها شوف لا يا تاي بلا حتى شي حاجة. شوف اللون، ها ايوا صافي. دابا نخليوه يزيد يطيب واحد شوية، مازال يطيب. صافي دابا غير واحد شوية، شوية عندك يدك. مرة دوزو يديكم وصافي، ها تيعذبش غير مرة قلبو وصافي. خليه واحد شوية. دابا نشوفوه، ها هو دابا راه ولات المرقه بنيه، مازال ما طابش، مازال خاصو شوية. ها هو دابا ملي كتولي هذه هكا بنيه راه مازال خاصو شوية. ها لحقاش هاد الحامضات ها هما شي، ها انت وري جيبي، ها انت هادو راه باقي نصوفر، هادو باقي نصوفر، هادو ها انت تا كلهم وكان يوليو بحال القرفه. ها انت كيوليو كحل، يوليو كحل قهويين. ها هما بداو النص، ها انت شتيها مازال، ها تتولي كلها هادي، ها انت شتيها. انا باش كتعرفي الطياب هاد الحامض هاد بحال دابا هادي ها انت هي مازال شوية، مازال. ها دابا راه حيت ولات هاد الكشكوشه قهويه، ها بنيه بحال صفراء مغلوقه، شتيها راه مازال واحد شوية، قريب يوجد دابا ان شاء الله، بقى له واحد نص ساعة هكاك يوجد. وكل ما طبعا المهل حنا نقصنا البوطه بزاف باش يطيب مزيان، اما لا جهدتي كون راه طاب، ولا اني غادي تسكر لك ملي ديري فيه الحلوة يتسكر. ايوا هذا هو. صافي دابا وجد، صافي دابا هو وجد. حنا غادي نكبو فيه، حيدنا القرفه، صفات القرفه، حيدنا القرفه من هنا، حيدناها صفات. زيتيها بشي عود قرفه، زيتها بالصفايه، بالصفايه، بالصفايه. وغندير دابا غادي نطفيوه بالقرعة ديال ليطرو ديال الزهر. هي قالت لكم الزهر اللي خصو يبان لك فيه كتابه لداخل، هو هذا ما الزهر مزيان، مرقه مزيان. هذه كتهز يطرو لارب، هي خاصك يطرو ديالها. حنا زدنا 4 ديال الماء باش نكملو يطرو. دابا غادي نطفيوها بيطرو ديال الزهر. الزهر. واللي دار قالب ديال السكر وحامضه شنو يدير؟ شحال يدير ديال الزهر؟ يدير كاس ديال الزهر. وبلا ما عرفتوش هنا العسل بانه موجودة غديروا شوية، ها هو ها في الطباسات، ديروا في الثلاجة تيبرد، ودوزوا صبعكم هكا، ها الا ما رجع لكمش في البلاصة راه هو هذاك، وإلا رجع تجمع في البلاصة راه مازال ناقصو الطياب. دابا ان شاء الله غادي نديرو غير الزهر، غنطفيوه بالزهر وغادي نطفي على البوطه. نطفي على البوطه. بسم الله، ربي عندك راه كيطير. صافي ونخليوه حتى الصباح ان شاء الله تيبرد. دابا وداك الحامض باش تصفيو في خطره تتبغي غادي نحيدو دابا، غير يبرد شوية ونحيدو باش لحقاش ملي تيعقاد كيتقال على الحامض بزاف، كيتقال خصو يتحيد. دابا ما حد العسل خفيفة، دابا ما زهر رميتيه وهي طايفيه. صافي غنطفيو دابا، صافي البوطه طفيناها دابا، صافي وغادي نغطيو ونخليوه حتى يبرد شوية، وعاد ديك الساعة نحيدو الحامض. عاد نحيدو هاد الحامض هذا ما نخليوش هنايا، بقاش الا برد كيعقد هذا، الا عقد هذا كيتقال تيبقى هاز بزاف، خصنا نحيدوه محدو دافي. ما نحيدوش هذا. هو تبدل له اللون ديالو. شتي ولا؟ يا ليلى وصلت على نبي، يا ليلى وصلت على نبي، اذكر الله وانت ماشي، يا ليلى وصلت على نبي، ولا تلهيك السلام، يا ليلى وصلت على نبي، باش تحيي القلب الرشيد، يا ليلى وصلت على نبي، بذكر الجلالة، يا ليلى وصلت على نبي، من مدة وانا يا ليلى وصلت على نبي، على دار سيدي، يا ليلى وصلت. دابا ان شاء الله بحول الله العسل ديالنا طاب، ها هو موجود. جات غزاله. جات معلكه وواقفه على خاطرها، وراه مازال تزيد تبرد، مازال تزيد تبرد تولي احسن من هكايا. المهم غير ما ديروش حبوب اتاي، ما مزيان هو اللي كيخسر لكم العسل، ما ديروش. ونقصوا البوطه. ونقصوا البوطه. على المهل. مهيله، البوطه مهيله باش يطيب على خاطر. وخليو السكر يفزك حتى هو على خاطر. معليش السكر واخا ما يفزكش، غير المهم العسل طيب بالبوطه قليله باش تجي مزيان. وصلت على النبي.